سلامات. كان يا مكان، يا سعد يا إكرام، في مصر زمان كانوا ليلة المولد بيزينوا الشوارع بالأنوار، والناس فرحانة ومبسوطة ومفيش أسرار، بياكلوا حلويات ويوزعوا حلويات، إشي حمصية وسمسمية وسودانية. وسط الزحمة والضحكات كانت عروسة المولد واقفة هناك، واقفة بتقول: أنا عروسة المولد، أنا رمز الفرحة، أنا رمز السعادة، أنا حلم كل بنت وكل ولد بيجي ياخد من جنبي الحصان. مش أي حصان، حصان ركبه خيال، بياخد العيال ويطير لبعيد، بس بعدين بيرجعهم لحضن أمهاتهم تاني. أنا اتولدت بالسكر الأبيض، وفستاني من الورق الملون. ما أنا قلتلكم أنا رمز للسعادة. دي كمان عروسة مولد، هي عروسة مولد بس مش شبه. أنا كنت أحلى كتير، أنا معمولة من السكر الأبيض. بس عارفين، أنا عندي سر محدش قالكوا عليه قبل كده، ومعرفش ليه محدش قاله، بس أنا جاية النهاردة علشان أقول لكم سري. أنا اتولدت بالسكر الأبيض علشان أبقى رمز للفرحة والسعادة. وعايزة أقول لكم سري، إن أنا مش مجرد عروسة، أنا مش مجرد عروسة مولد، أنا رسالة، أنا فكرة. ورسالتي بتقول إن الفرحة والسعادة في البساطة، في الذكرى، في الكلمة الحلوة، في الابتسامة، في الطبطبة، في الضحكة الصافية. وعمر ما السعادة كانت في الذهب ولا الفضة. أنا اتولدت بالسكر الأبيض، ولابسة فستان من ورق ملون، وبسعد وبفرح وبفرح من غير ذهب ولا فضة. أنا جاتلي العروسة وفرحت بيها. في ستات بتفرح لسه بعروسة المولد. طب انتوا فاكرين أول عروسة مولد جات لكم مين جابها لكم؟ طب أول حصان مين جابه لكم؟ كل سنة وانتم طيبين، واللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بنتكم ملهاش إعادة، وخلوا السعادة دايما